السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. معكم متربص محمد رياض المناعي من ولاية تونس. جيت نعمل في formation في ولاية بوعريريج في الجزائر. قريت خمسة ماكينات. أنا عملت niveleuse، chargeur، rétrochargeur، chariot élévateur و poclain. ما شاء الله، قاموا معنا كان بالواجب اللي قريوا فينا، في الإدارة، في السكن، في الطعام. نشكر جميع المؤسسة. نقول لكم مرحبا بكم، تنجموا تجيو تقراو كما قريت انا، ما يخصكم حتى شيء، ما تخافوش، ماهيش حكاية بعد. 6 سوايع transport من ولاية تونس حتى برج بوعريريج. تستحقوا ثمانية تصاور، permis tourisme normal نتاعنا، passeport وضمان ابوي. sinon ما فما حتى مشكله، ما فما حتى قلق. مرحبا بكم، ما تخافوش، ارخص من تونس. وفما عندهم برشا formationات اخرين، عندهم برشا ماكينات. انا اخترت خمسة ذوما حاجتي بهم في ال CV نتاعي. sinon تاخو diplôme homologué من عند الدولة نتاعهم، تمشي تكاشي في وزارة الخارجية، يساعدك في ال CV. sinon باش تخدم به في تونس، باش تخرج تنجم تخدم به حتى مع الدولة. مرحبا بكم. هذا نجم نقول لكم، مرحبا مرحبا مرحبا.